المقيم الحسيب الجليل الكريم الرحيم المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسن المبدي المعيد المحسن المبين الحي القيوم الواجد الواجد الواحد أحد الصمد القابض المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم الغفور الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع المغني المانع الداعي نافع النور الهادي البديع الباسط الوارث الرشيد الصبور الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير.